السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من مجموعه المطبخ ولا لا كويزين كيتشن كما نقولوا اونغلي. في الوصفه تاعنا اليوم درت لكم وصفه سهله بسيطه جد اقتصاديه بمكونات كاينه في كل بيت، والطبخ تاعها سريع جدا. صديق كنتي مقلقه ديريها في نص ساعه وتاكلي بالصحه والهنا. في الغرسه تاعنا اليوم نحتاجو كوسه اللي هي كورجيت، انا قطعتها دوائر كما راكم تشوفوا، والدوائر تاعنا معرض مرقوق باش ما تدورناش. بطاطا مقطعه مكعبات، بيض حسب الرغبه، من فصين ل 3 توم. في الطاجين تاعنا نديرو شويه زيت نخلوه يحمى، من بعد نزيدو عليه هذيك الكورجيت، نبلعو الطاجين تاعنا ونحركو مليح الكورجيت باش تتخلط مع الزيت. نخلوها تتقلى شويه ونحركو خطره على خطره. نضيفو الثوم اللي كان عندنا ونحركوه مليح. نديرو الملح بيان سور حسب الرغبه، كاين اللي يبغي المالح كاين اللي يبغي المصوص. نزيدو فلفل اسود يعني. كميه قليله من الكمون، واللي عنده بصل بودر ولا توم بودر يدير على زعما كل واحد حسب الرغبه تاعه. نبلعو الطاجين تاعنا ونخليو الكورجيت تاعنا ما بين 20 مينوت جوسكا نص ساعه حتى تتبال مليح وطيب. بعد ما طابت الكورجيت تاعنا نقلو البطاطا اللي كنا موجدينها من قبل، من بعد نضيفو البطاطا المقليه للكورجيت. نحركو الطاجين تاعنا باش تخلط البطاطا والكورجيت في لحظه. نضيفو لها كميه من الجبن ولا الفرماج، انا درت الفرماج تاع الميزان، كل واحد حسب الرغبه، اللي عنده اي نوع مفضل تاع الفرماج ولا ينجم يزيدها كما قلت لكم اللي يكون متواجد عندكم في البيت. في إناء نحلو هذوك البيضات تاعنا، نضيفوا لهم كمية قليلة من الحليب، نضربه
نضيفو فلفل اسود، ملح، ومعدنوس، ونحركو. نضيفو البيض تاعنا للوصفة تاعنا تاع الكورجيت، بالشوكة نسيو ندخلو البيض في كامل البلايص باش توصل لكاع الأماكن. نقصو الغاز تاعنا كامل على نار جد هادئة، نديرو فرomاج رابي، بيان سور حسب الرغبة، كاين اللي بغي يدير اللي يبغي ما يديرش على حساب المتواجد عندكم في البيت. ونديرو من الفوق طرف الومنيوم باش تبقى لنا لا فابور غير للداخل ويطيب في نفسه بلا ما تقلبوها، البيض يطيب من تحت ومن فوق، والنار توجور تكون ناقصة أقصى حد. هذه هي الوجبة تاعنا ولا الوصفة تاعنا اليوم بعد ما طيب. كانت هذه هي الوصفة تاعنا اليوم، كما قلت لكم وصفة اقتصادية ما فيهاش زيت بزاف، مليحة مام صحية. نتلاقوا مجددا في فيديو جديد مع وصفة جديدة ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيم باش يوصلكم جديد.